نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد رسولنا النبي الأمي المبعوث رحمة للعالمين. ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم شباب عاملين النهارده معانا كتاب سوبر ستار للغة الألمانية للصف الأول الإعدادي. النهارده ان شاء الله ولاد كده معانا الدرس ال11 وده تكملة للدرس او الفيديو يعني العاشر. طيب انا في الجزء ده حطيت لك الحل على طول، مطالب منك انك توقف الفيديو وتروح تحل صفحة 29 وتغايتزيش، وعندك اخر صفحة اللي هي 1 يعني من صفحة 29 بقيتها لحد صفحة 31 تراجع الحل بتاعك معايا. تمام يا ولاد؟ طيب يلا بينا.